هلا والله حبايب، اكو ناس قدامي من تواجه لازم تواجه واحد واحد، لا تواجههم سوية. دمج والله بس هاي تريدون. اوكي طبقوا انت وبالسيارة، خلي صاحبك ينزل من الاتجاه الثاني وانت بعده طير فوق وانزل عليهم. ربع اني بس راح يفنشني، خلص الطرف. السيف ذا ما تقتله؟ فنشني هنا. ويا دخولك على الخصم انتظره من يطلع لك فقط، قوم وامشي نفس الاتجاه اللي هو يمشي بيه ويموتون بشكل سهل. squad ثاني بوشو، لا ترتبك، خليك هادئ. اول ما يوصلون مباشرة اطلع واصعد فوق مرة ثانية، وهم كذلك صاحبك ينزل من اتجاه وانت تنزل من اتجاه ثاني. واذا كان الخصم لازم عليك الباب ومسوي لك peek و crouch فقط ترمي وتاخذ مشية سلطعون باتجاه واحد. بوشو بعد squad، اهم شيء لا ترتبك، خليهم يوصلون وهم كذلك اصعد فوق حتى شنو سيطر عليهم. هاي اعتمدوها الحركة، من تكون بهذا المكان ويبوشوا لك ناس فورا اصعد فوق. بس بهاي الحالة squad كامل جواي وصاحبي تفنش، بعد ما يصير تنزل، لان بس تنزل راح يفتروا لك من جميع الاتجاهات ويغدروك. ابقى فوق، راح يطلعوا لك بال open، انت فقط اي واحد يطلع لك تسوي له peek و crouch وتنوكه، واهم شيء تفنش حتى الباقيين يرتبكون. يا اسطى يا اسطى انت من وين؟ كفو. عمي شنو انت لك خرب عنك. ايه ده؟ انزل على جبين ونس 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 على ويموتون بشكل سهل. يمكن اخر واحد من الخوف طلع من ال game. من يكون اكو ناس بال revive مثل ما قلت لك، اهم شيء لا ترتبك، اول ما تطبق استخدم الطيران واصعد على اي بيت حتى تكون مسيطر. ونس ورا الشجرة ورا الشجرة ورا الشجرة. ويموتون بشكل سهل. من تمشي بال open واكو ناس جاي تفايتون، خلي صاحبك مكان وانت انزل مكان ثاني حتى تكونون مسيطرين وتقتلوهم بكل سهولة. خرب عنا وين انزل. من تبوش على نصب العماير العب نيدات واشمرها على المكان اللي انت شاك بيه اكو واحد. هاي اذا كانوا ما يتحركون، اذا كانوا يتحركون تركز على الصوت يصير بعد افضل. اوكي واحد knock، الثاني خاتل بالغرفة، لا تدخل، انتظر صاحبك يدخل بعدين انت ادخل وراه حتى الخصم يركز ويا صاحبك وانت تكتله. والله عمي كانوا اثنيناتهم على الدرج كانوا. وخر بس وخر. وينك؟ طيب بشو بعد squad، دائما من يتقدم عليك squad لا تبقى بنفس المكان، هاي اكثر من مرة قايل لكم على هالشي، اذا تبقى بنفس المكان nade وحدة يخلصون عليك بكل سهولة. ما دام انت بالعماير ظل طفر بين طابق لطابق ثاني حتى يبوشولك واحد واحد، ما يبوشولك سوا. من انت بالغرفة واللي فوقاك ينزلوا لك من الشبابيك، فورا غير مكانك وتعال اقعد بهذا المكان حتى اللي يدخلك من الباب ما يتوقع انت قاعد بهذا المكان وتفاجئه وتنوكه. ومثل ما قلت لك بس تنوك واحد فنشه حتى البقية يرتبكون. هسه هذا من قد الارتباك والخوف ظل فاتح nade وفجرها بيده. السوشيال. هاي. نور هلا. من تكون بالعماير واكو واحد جواك عنده full اسلحه، شنو تسوي؟ حاول تسحبه حتى انت تكون مسيطر. شلون تسحبه؟ خلي حركاته قدامه هيك حركات استعراضيه حتى هو يتنرفز ويبوش لك بشكل غبي. طيب، صاحبي تنوك، اكيد هسه راح يبوش 1,000,000%. اول ما يبوش فقط تقوم وترمي وتاخذ ال gear عكس الاتجاه اللي هو ماخذه وتكتله بشكل سهل. okay، ناس قدامي، مثل ما قلت لك بسرعه وتقدم عليهم. طيب، اول ما تسمع واحد بوش لك فقط crouch سريع وتسحب ال gear عكس الاتجاه اللي هو ماخذه. واحد knock، الثاني راح يطلع، هم كذلك تعيد عليه نفس الحركه، بس هالمره من تسوي crouch سريع وتسحب ال gear تاخذ ال gear مره ثانيه للاتجاه اليمين ويموتون بشكل سهل. okay، اكو ناس قدامي بالجراج، من تنزل من سيارتك حاول تركز على راسهم، تضرب بس head، لا تضرب body، حتى تقتلهم بكل سهوله وتقتلهم بشكل سهل. وبس والله تعبت، قدر تعبي بال like اللي تخليه على المقطع وشاركوا المقطع بكل مكان. وبس والله، كان وياكم اخوكم برو يونس، احب الخير للكل وانتم حبوا الخير الجميع، وتحياتي لكم جميعا. يا بوش هاي. مش فيني اليوم والله، ما يفهم معكم. ذاك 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 النايم خرب. اثنين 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 بعد واحد. قوية بعد الجول مالتك. يا الله، وقبت هذا واحد وراك. ترى ما اشوفه موجود.